ورحمة الله وبركاته. اليوم راح اشوفكم فيديو جديد من قناة زوزو عراقية. هذا اول فيديو بقناتي زوزو عراقية، وهذا الفيديو راح يتكلم عن الاساور من المطاط، مثل هاي كما تشوفوها. تحتاجون لعمل هذه الاساور تحتاجون مطاط لونين فقط، وتحتاجون هاي و crochet hook. هاي اللونين انا اخترت ازرق، وهذا وقفل على حرف S. اول شي راح تاخذون هاي الطريقة على حرف 8 بالانجليزي، تاخذون اللون الثاني تحطوه بهالطريقة، تجيبون كروشيه تصعدوا لي فوق على المطاطة اللي فوقها بالشكل، بهالطريقة راح أكمل لحد ما تخلصون على قياس إيدكم. بهالطريقة نكون خلصنا. أنا هاي على قياس إيدي، بهالشكل صار على قياس إيدي. هسه تطلعوه بهالشكل، تاخذون اللاستيكة المطاطة الأول شي، تاخذون الثانية بهالشكل، صار عندكم جاهز. هسه تحطون القفل هذا على حرف S أو هيج، ما أعرف زي بيناتكم. بالجهة الثانية نفس الشي، نفس الطريقة، بهذا الشكل. وبهالطريقة صار عندكم خلاص. باللبس جدا جميل أيضا شكل، يلبس مع أساور أو وحدة، كيفكم أنتم، ذوقكم اللي يعجبكم. هو يعني تلبسون أكثر شي سوي بهالشكل. وطبعا إن شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، سووا لي like و subscribe وتابعوا قناتي، وإن شاء الله يعجبكم. مع السلامة.